1500 اورو و6 شهور حبس في فرنسا لاي واحد باش يذبح علوش العيد في ال privé في دارو. تمشي في قوادة، يشوفوك، يصوروك، حتى بطرف دم في دارك راك نجم تشد الحبس 6 شهور في فرنسا وتخلص 1500 اورو. كل عام نفس الحكايه، كل عام تهبط هي الموضوع، mais ما تستخفوش به، راهو اللي باش يحصل باش يخلص، فهمت؟ ان شاء الله ساعة عيدكم مبروك وكل عام وانتم حيين بخير، وان شاء الله سنين دايمه. حتى كي باش تذبح ما تقولش راني باش نذبح، راهو ينجم عربي صاحبك جارك ينجم يقود بيك. اشري واذبح في جراجك وهبط جراجك وهبط باب الجراج. وكانك في الريف، انا في الريف نتاع فرنسا ولا في les campagnes نتاع فرنسا هاني خير وخير، هانك تذبح ما يشوفك حتى واحد. اما راهو عاودوا هبطوها سنة وردوا بالكم، ردوا بالكم، خاطر الذبيحة في اوروبا الكل ممنوعه. تعرفوا اللي قانون في اوروبا يمنع الشيء ذاك، يمنع الشيء ذاك عندهم هما حد الان ممنوع. معناها يلزم تهزوا لل abattoir و selon les règles اللي حاطينهم هما تنجم تضحي على العيد بتاعك. عيدكم مبروك جماعة فرنسا وجماعة الغربة وجماعة الأوروبا الكل وجماعة تونس، وإن شاء الله كل عام وأنتم حيين بخير، واللهم بلغت اللهم فاشهد.